نكملو هادشي هذا. ها هما دوك لي كوبير، اش كيبان لك هنا دوك البطوات ديال الضو هنا، وها هما دوك لي كوبير هنا اللي هضرنا عليهم ديجا الكوبير، راهم شتيهم كيكونوا هنا، ها هما هادو. وها هو داك سميتو، ها هما داك ملي كي اونديماجي كيفاش كيوليو، كتبان لك واحد اللعبه طالعه هنا كحله بحال كوت سيركوي، هما دايرين بحال هكا ملي كيشدوهم بحال هكا. ها هي ديك التويشيه شتيها كتسمع الطرق سر يعني هنايا. وها هي ديك بحال السلسله كتبقى بحال دير بحال هكا بحال الطاحونه. وهنايا هادوك اللاكسات شتيهم ملي كيتقطعوا كتسمع الطرق، هما هذا يكونوا هنا. وها هما يكونوا اوندوماجين، كتبان لك واحد اللعبه طالعه هنايا شتيها كحله بحال كان شي كوت سيركوي ولا موفي كونتاكت ولا الرعد. كملوا هادشي هذا. avec des contacts principaux et contacts d'arc. Les contacts principaux قال لك des contacts principaux هما هادو، ولي كونتاكت دارك هو داك بحال فيهم بحال السهم. هو نوريه لكم هنايا لارك هو هذا. ها برانسيبو ها هو لارك هو بحال النبله. ها هو لارك جاتنا. برانسيبو بيرميتر دو كوندوير لو كورون، كيسمحون بمرور التيار نومينال سون بيرت بلا ما يضيعوا سون بيرت. طوندي كو لي كونتاكت دارك دوك اللي وريتكم قبيله ديال دارك هما السهم قوس peuvent couper le courant des contacts الاخرين. كي هاد اللي قلنا لك دابا هاد لارك السهم قالك peuvent couper le courant des côtes circuit، ملي كيكون شي كتسيركوي كيقطعوه en minimisant la liaison de Hozard l'élément de coupure. يعني هادو كيقطعوا الكود سيركوي وكيجمعوا ملي كتكون شي حاجه كتجمعها تاني بحال هكا. l'élément de coupure est généralement l'élément de coupure عامة actionné mécaniquement. actionné قلنا لكم mécaniquement par mécanique باش actionné un dispositif magasinant de l'énergie. l'énergie peut ouvrir et fermer الطاقة هذه، تقدر تفيرمي و لي كونتاكت تسد لي كونتاكت et stocké dans un ressort et dans un dispositif hydraulique كيتخدم بالهيدروليك او pneumatique. l'énergie magasinée et stabilisée مغازين استيليبري. دابا هادو كيخدموا بالهيدروليك كما قلنا لك. شتي ها هي داك ملي كتحل بحال هكا وكاين واحد بحال الجرارات ميكانيكمون بالهيدروليك ولا بنوماتيك، في نفس الوقت هادو راه ميكانيك هاد البلاصه هادي اللي كتحل. هما هاد القواطع كيتحلوا هما اللي هضرنا عليهم هنايا اللي شفتهم قبيله هما هادو كانوا في بطوات. وهنا اوندوماجين هنايا نهضروا عليهم. وهنايا ها هي ديك التويشيه اللي قلنا بحال هكا في الحلان شتيها اللي هي هادي. ها هي هنا كتكون هنا شتيها في السدان هي هادي طرق السر شتيها هنايا. ان سينيال دو لوتيغ، واحد السينيال ديال الحلان اي دو فورميتيغ ديال الحلان وديال السدان. ها السدان ها الحلان شتي كيفاش داير هنايا. لو كورون دو كوموند signal de commande et active le signal de commande active les bornes des commandes. قالك البورن دي كوموند on déclenchement au enclenchement au déclenchement. يعني enclenchement هي هادي مسدود، déclenchement هي هادي بحال هكا، و enclenchement هي بحال هكا محلول بلاتي. libérant يحرروا le mécanisme d'enclenchement اللي هو هذا. هادشي هذا تسمع الطرق سر، تسمع هاد الصوت ديال سميتو.
On libérone le mécanisme d'enclenchement qui ouvre et ferme ولا كيحل ويسد le chambre de coupure هذاك البيت ديال التقطيع. Et le mécanisme sont les principaux avec le chambre chambre de coupure ou mécanisme. Les mécanismes sont les principaux composants, donc les composants بجوج مهمين qui saisissent et vieillissent des contraintes thermiques imposées par le courant chargé, provoquant courant et oxydation en interruption des courts-circuits sur les contacts. يعني ها هما اللي قلت هضرت لك عليهم انا ملي كيكون شي كود مع المده هذه كتبان لك واحد السنه هنا طالعه كحله وهادو حمرين ديال النحاس مع المده كيتوكسيدا ولا كان شي قرعاد ولا شي لعبه ولا كان شي صدى كيتبدلوا هادو هما بان لك واحد السنه طالعه هنا. بعيد شوف بعيد مزيان دابا تقرب دابا ستيفن سيجل ياك والله صافي